السلام عليكم. اليوم في السلسله ديال لورينتاسيون اختارينا نهضروا لكم على لو اس تي لانها افاق كبيره ودوماج ماشي كلشي كيعرفها. او اس تي اولا ليكول سوبيريور دو تكنولوجي هي اول مدرسه دارت الدبلوم يونيفرسيتير دو تكنولوجي في المغرب، واول او اس تي كانوا فاس وكازا في 1986. حاليا كاينه في 14 مدينه في المغرب. كل او اس تي كيكون فيه هاد ديفيرون فيليير اللي تقدر تلقاهم في اطخ او اس تي واللي نقدروا نقسموهم لدي فيليير ديكونومي كوميرس بحال مثلا جيستيون دي ريسورس هيومين، دي فيليير في لي زينيرجي جينيتيرميك انرجيتيك، فيليير في لو دومين انفورماتيك بحال ريزو انفورماتيك، فيليير في ميكانيك بحال جيني ميكانيك، فيليير في الباتيمون بحال جيني سيفيل. لاكسي لو اس تي ما كيكونش بالكونكور، جوست اون بريسيليكسيون اللي كتكون في منصه توجيهي واللي كيكون من الشروط ديالها يكون عندك باك بي سي سونس مات اس في تي تكنيك اولا ايكونوميك. ما نساوش واحد لو بوين مهم، باللي الناس بي سي اس في تي و سونس مات يقدروا يدفعوا في كاع لي فيليير وحتى هادوك ديال ليكونومي. قرايه في او اس تي كيكونوا فيها امين واللي كتاخذ منها ان دبلوم يونيفرسيتير دو تكنولوجي بأون نوت اللي ما كتقلش على 12، حيت ديجا النجاح في كل سيمستر كيكون ب 12. ديك 2 كتكون درتي فيهم اقل حاجه 2 ديال لي ستاج، واحد في الاخر ديال بروميير اني وكيكون غير دينيسياسيون، واللي نقدروا نقولوا فيه كتكون كتوجد فيه الستاج الثاني اللي هو تكنيك في الدوزيام اني وكيكون فيه شهرين واللي كتخدم فيه على ان سوجي بريسي. لي دو ستاج كتوجد فيهم رابور وكدوز سوتنانس اللي كتكون نوتي طبعا. ان بلوس كيكون بي اف او او لا بروجي دو فان ديتود اللي كيبدا تقريبا من نص اس 3 وكدوز فيه حتى هو سوتنانس في الاخر شهر مارس اغلبيه دي زو اس تي. من موراها كتخرج لستاج تكنيك اللي قلنا كيكون في الدوزيام اني، ملي كتسالي لي 2 ديالك واللي كيكونوا فيها دروس نظريه وتطبيقيه كتنجح بمعدل فوق 12، كتاخذ ان دبلوم دي يو تي واللي بيه كتخرج تكنيسيان سوبيريور اللي كتسمح لك تختار واحد من هاد لي شوا، سواء انتغري سوق العمل او لا تقدر دير سيكل دانجينيور دي يو تي في شي ايكول دانجينيور في اف اس تي او لا في ايكول سوبيريور ديكونومي على حسب الفيليير اللي غتكون داير في او اس تي. وطبعا كل ما كانت لا نوت باش جبتي دي يو تي عاليه كل ما كان عندك حظوظ باش انتغري هاد لي زيكول كتر، واللي كيعتمدوا في السيليكسيون الاولى على لي نوت ديال لي ديبلوم، اولا تكمل ليسونس يا اما فوندامونتال في لافاك مثلا اولا دير ليسونس بروفيسيونيل في لافاك ان اس اولا تبقى نيت في او اس تي يا ديالك يا ديال شي مدينه اخرى، واللي من موراهم تقدر تكمل ماستر فوندامونتال اولا سبيسياليزي. وكاين واحد الاختيار اللي كتسهلو او اس تي بزاف هو انها كتعاونك تانتيغري اون فورماسيون على برا مثلا فرنسا، وهاد استراتيجي تاهي بحال لو بوين دو سيكل دانجينيور كتحتاج دي زيتودون اللي كيخدموا وكيجيبوا دي يو تي بأون مونسون مزيانه. ليبيزود اليوم سالات بون كوراج للسلام ديال الباك والجهاوي، نتلاقاو في حلقه اللي ماجيه.